كيف دايرين؟ اش اخباركم؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وتنقول لكم مرحبا بكم في وصفه جديده على قناه بشرى يامي. اليوم غادي نتقاسم معكم واحد التحليه، واحد الوصفه غادي نبقاو في المطبخ الايطالي. واحد التحليه كتجي غزاله اللي هي تنوجدوها بالبرتقال، اللي هي تيراميسو. حنا كنعرفوا من طبيعه الحال تيراميسو الكلاسيكي اللي تيكون بالقهوه. حنا اليوم غادي نقدموه بالبرتقال اللي تيجي على هذا الشكل بحال هكايا. نتفضلوا ان شاء الله بالمقادير. هنا عندنا واحد 200 غرام ديال لو بيسكوي على كويير اللي كيكون على هذا الشكل بحال هكايا، تيكون فيه ديك الطبيقه ديال السكر ولتحت لا بحال هكايا. هنا عندنا واحد 3 البرتقالات اللي تنشدوهم وتنقيوهم وتنقيوهم بالدفء على هذا الشكل بحال هكا. نحاولوا نحيدوا لهم دوك الجليدات ديالهم باش ما يكونوش ديرونجيونا في الماكله. ووحده من هاد البرتقالات 3 كنشدوها كنبشروها كنحكوها، كتعطينا هاد القشور بحال هكا محكوكين رقاق. هنا عندنا العصير ديال البرتقال بحال هكايا اللي غادي نغطسوا فيه هاد لي بيسكوي. هنا عندنا واحد 40 غرام ديال السكر، سكر سنيده. وهنا عندنا واحد المعلقه ديال السكر فاني، معلقه صغيره. هنا عندنا 100 غرام ديال الكريمه كيف كتشوفوا، الكريمه اللي سريعه الخفق. هنا عندنا واحد 3 لي كارتيي من داك البرتقال اللي كنحيدهم على جنب وكنخليوهم صاينين منقيين وصاينين، كنخليهم لا ديكوراسيون. والمهم في هذه الوصفه هو لا ماسكاربون. ها نتوما كيف كتشوفوا عندنا 250 غرام ديال لا ماسكاربون اللي غادي نبداو ان شاء الله نخدموها، ونتفضلوا ان شاء الله بالطريقه. وهنا كيف كتشوفوا غادي نشد هذيك الماسكاربون، غادي نحلها واحد شويه بحال هكا. غادي نزيد عليها واحد المعلقه بحال هكا، واحد المعلقه ديال فاني بحال هذا الشكل هكايا، معلقه صغيره بحال هكا. غادي نزيدوا عليها هذيك 40 غرام ديال السكر، وغنزيدوا عليها هذيك القشور ديال البرتقال حتى هما نزيدوهم عليها بحال هكا. وتنخدموها غير بايدينا بلا سباتول، زعما ما غاديش نديروا ليها لا طراب لا والو، غير بشويه بشويه كنخدموها حتى كتحل لينا مزيان بحال هكايا. وللاشاره انا بغيت غير نقول لكم البرتقال الا ما كانش بيو قبل ما تستعملوه، سورتو هذا البرتقاله اللي غتحكوها الا ما كانش بيو غسلوها مزيان قبل ما تحكوها، ومن الاحسن يكون بيو لان كي كتعرفوا راه تيكون مداوي، وسورتو القشور ضروري خصهم يكونوا نقيين مزيان. المهم كنستمروا بحال هكايا على هاد صافي. ها هي دابا طرخات لينا، وواحد النسمه طالعه ديال البرتقال رائعه غزاله بحال هكايا. صافي كطرخها هي توت سويت، ما كتبقاش زعما كاين مصعبه معنا ولا شي حاجه. هي التيراميسو كاين اللي كيدير فيه الصفر ديال البيض معزول على البيض وتيطلع البيض على شكل ثلج. انا هاد الساعه ما كنديرو حتى هو داك ديال البيض، انا هاد الساعه غادي ندير غير ديال الماسكاربون. ومره اخرى ان شاء الله نتقاسم معكم ديال البيض. دابا ان شاء الله غادي ندوزو هاد الماسكاربون، ها هي صافي طلقناها. دابا غادي ندوزو غادي نطلعوا هاد الكريمه بحال هكايا، كريم فويتي، ونرجع معكم ان شاء الله. وكيف كتشوفوا معايا ها هي الكريمه ديالنا، ها هي كيف كتشوفوا وجدات. ردوا معاها البال باش ما تنخفقوهاش بزاف وتولي لينا زبده. صافي كنديروها. هي من الاحسن الا قدرتوا توجدوا هاد التحليه مثلا في العشيه في الليل وتخليوها حتى الغد ليه. دابا الا جايين عندكم الضياف ولا شي حاجه نديروها نهار قبل كتجي غزاله، ولا ما كانش ديروها في الصباح للعشيه ولا بحال هكايا. وكنحاولوا في هذه المرحله كنخلطوا هذيك الكريمه بداك الماسكاربون هو راه جبن ماشي كريم، راه هو جبن ايطالي. كنخلطوهم غير بحال هكا بشويه حتى كيتجانس لينا هذا الخليط بحال هكا.
وانايا هي نورمالمون باش نكون صريحه معكم، هي فيها 60 غرام ديال هاد الوصفه، فيها 60 غرام ديال السكر. انا ملي اول مره درت 60 غرام جاتني حلوه بزاف. علاش؟ لان داك البسكوي حلو صافي، ونقصت درت 40 غرام جاتني هي هذيك. وبطبيعه الحال راه السكر فانيتا هو يا راه حلو، وخصوصا هذيك البسكوي ديالها تيكون حلو بزاف. وعاد زيدوا البرتقال حتى هو حلو، يعني ما بيناش نديروا حنا واحد التحليه اللي غادي دغيا غادي تقهمنا، بينا نديروا واحد التحليه اللي نستمتعوا بالاكل ديالها وبالمذاق ديالها. المهم انا لقيت لا قياسها هو هذاك. ومن طبيعه الحال اللي تيبغي السكر راه يزيد يدير 60 غرام ديال السكر. صافي حنا كيف كتشوفوا حصلنا على هذا القوام بحال هكايا. صافي وغادي ندوزو ان شاء الله للمونتاج. وكيف كتشوفوا معايا يا بسم الله غنحطو بحال هكايا. انا هذا هو لا تكنيك ديالي، انا كندير وحيده كنهزها، كنحط وحده كنحط جوج بحال هكا، وكنهز الاولى، وهذاك الجهه اللي فيها السكر هي اللي كتكون الفوق، وتندير وحيده بحال هكايا تنقلبها، وكنعاود نهز هذيك الاخرى، وكنمشيو على هذه الطريقه. ما كنخليوش بزاف باش ما يجيناش ثاني ميه بزاف بداك البرتقال بحال هكايا. وغادي نستمر لهاد الطريقه حتى غادي نعمر هاد البلا. هو البلا تيكون نورمالمون ريكتونغولار، تيكون مستطيل ولا تيكون مربع. انايا ما تواجدش عندي اليوم وانا ندير، وخصوصا ما بغيتش ندير شي كميه كبيره. صافي كنكتفي غير بهذا اللي عندي هنايا داير. نتوما ديروا اللي عجبكم. كيف كتشوفوا كيجي على هذا الشكل بحال هكايا. دابا غادي ندير تقريبا نصف ديال هذا الخليط ديال الماسكاربون والكريمه. بسم الله. صدقوني راه كتجي غزاله وسريعه دغيا تتوجد، ماشي شي حاجه اللي كتاخذ لينا الوقت بزاف، دغيا كتوجد. وكنغيروا شويه من في التحليه اللي كنوجدوا، نوبه كيك، نوبه حريشه وحلوه، نوبه يعني كنغيروا واحد شويه وصافي. انا كنتقاسم معكم داكشي اللي كنوجد، راه ما تنديرش شي حاجه على قبل القناه قسما بالله. الا كنتقاسم معكم داكشي اللي كيطلبوا مني بناتي، وداكشي اللي كنتشهاو حنا كنبغيو نوجدوه هو اللي كنتقاسم معكم. دابا غادي ندوز ان شاء الله لهاد المرحله ديال البرتقال اللي غادي نشدو، غادي نقطعو. ضروري خصو يتقطع بحال هكا باش ملي نهزو ديك الهزه اللي كنهزو ما تيجيناش داك الكارتي كله، داك الطرف كله كبير كيخسر لنا حتى الهزه بحال هكايا. كنعمروا دوك القنيطات كلهم بهذاك البرتقال باش كتجي فيها نسمه البرتقال، كتجي غزاله بحال هكا. صافي كنستمر على هاد الطريقه حتى نعمر كلشي ان شاء الله ونرجع معكم. وكيف كتشوفوا معايا كتجي على هذا الشكل بحال ما هكايا. كيف كتشوفوا كتجي كلها مغطيه بحال هكا. دابا غادي نستمروا باش غادي نديروا هذاك البسكوي ديالنا. هنا غادي نزيد شويه ديال العصير. هو العصير ديروه في طبسيل وكتزيدوا بشويه بشويه باش ما ديروش بكثره ويشكلكم ويعمر بالسكر ديال هذا البسكوي. على الاقل بعدا الا بقى تيبقى زوين وكنشربوه، يعني كيتستعمل ماشي كنخسروه، كيولي حلو بزاف بحال هكايا. وغادي نستمر على هذه الطريقه ان شاء الله ونرجع معكم باش نوريكم كيفاش ملي نسالي كيفاش غادي يكون. وكيف كتشوفوا كنحصلوا على هذا الشكل بحال هكايا. هذوك الجنيبات كنهرسوا البسكوي وكنعمروهم شويه ما نخلوهمش خاويين. ودابا يا بسم الله غادي نزيدوا هذاك النصف الاخر اللي كيبقى لنا ديال الكريمه بحال هكايا بحال هكا. وكنحاولوا
نسرحوها على الجناب كل على لا سيرفاس، على السطح كله ديال لي بسكوي بحال هكا. صافي، يعني راه دغيا كتوجد، زعما ماشي كتكلفش لينا شي وقت كتير. بحال هكايا كنحاولوا نقادوها ديك السطح ديالها، نحاولوا نديروه شويه متساوي. بحال هكا. وغادي نتقاسم معكم ان شاء الله انواع اخرى ديال التيراميسو. كاين تيراميسو بالمشماش اللي تيكون كاراميليزي، كاين تيراميسو بالفريز، كاين تيراميسو بالفرامبواز، يعني كاين تبارك الله انواع ديال التيراميسو. كاين تيراميسو بالتفاح والقرفه، هذاك تنديروه بزاف في الوقيته ديال الخريف، حتى هو تيجي رائع. صافي بحال هكايا. وين لا ريت ضايع. وانا صدقوني هذيك الكريمه راني ضقتها لي دابا. راه فيه زعما ما يكفي من السكر. ودابا تنشدو هذوك 3 طريفات اللي بقاو لينا وتنديرو لهم بحال ما هكايا على هذا الشكل هكا. كنزوقو بهم بحال هكا في الوسط، وتنديرو واحد الطريف، واحد الوريقات ديال النعناع على هذا الشكل هكايا. ودابا غادي نديروه ان شاء الله في الثلاجه، نخليوه حتى يبرد. المهم كيجي على هذا الشكل بحال هكا. انا غادي نوريكم ان شاء الله الشكل النهائي ديالو ملي كنديرو في الثلاجه. وفي الاخير كنرش عليه شويه ديال الكاكاو، الشوكولا اون بودغ، باش كيجي المنظر ديالو زويون. ونتلاقاو ان شاء الله في طريقه التقديم. وكيف كتشوفوا معايا تيراميسو ديالنا ها هو خلينا في الثلاجه حتى شد راسو مزيان. انا راه خليته ليله كامله باش خليته ارتاح وشد في راسو مزيان. دابا ان شاء الله غادي ندوزو باش نديرو ليه التزيين ديالو بالكاكاو اون بودغ هكايا. واللي ما عندوش كاكاو اون بودغ يقدر يدير يشد غير الشوكولات ويشد ديك الحكاكه الرقيقه ويحك عليه الشوكولات بحال هكا من الفوق، غير باش كيعطي المنظر زويون. وحتى اللي بغى يخليه بحال هكا يخليه بحال هكايا. المهم دابا غادي ندوزو ان شاء الله باش غادي نقادو ليه هذاك التزيين ديالو غير شويه بحال هكايا. كيجي منعش، كيجي غزال، صدقوني راه غادي يعجبكم ان شاء الله. بحال هكايا. ودابا غادي ندوزو نقطع معكم واحد الطريف باش تشوفوا ان شاء الله القوام ديالو كيفاش داير. يا بسم الله. نحيدو هاد الطريف ديال الليمون باش نحطوه هنايا. وكيف كتشوفوا ها هو الطريف ديالنا، ها هو كيفاش جا. هانتوما راه تيجي غزال غزال غزال. هانتوما تيجي رائع. غادي ندوق معكم واحد شويه. يا بسم الله. المهم جا منعش غزال، ما حلوش بزاف، فيه منسم مزيان بالنسمه ديال البرتقال. المهم كنتمنى ان شاء الله
هاد التحليه تعجبكم وتروحكم. وتنقول لكم شكرا على المتابعه ديالكم. وهنايا وصلنا لنهايه الوصفه ديال تيراميسو على الاورانج، وكنتمنىكم ان شاء الله تبارطاجيو وديروا رايكم. مرحبا بلي كومونتير ديالكم، وتنقول لكم نهاركم مبروك، والى فرصه اخرى ان شاء الله. السلام عليكم.